السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قناة أبو الدين تقدم لكم اليوم شرح مفصل لكارت إلكتروني مكيف دولاب نوع سامسونج وهو موديل 2015. سنقوم بشرح كارت إلكتروني بالتفصيل. يعني كما نلاحظ هذا هو المكيف الدولاب موديل 2015. يعني النوعيات يعني ممتازة وطيبة، حتى في التبريد يعني تبريدها مرة ممتاز. نلاحظ هنا هذا المعلومات عن المكيف، رغم أن تصوير لم يلتقط صورة مضبوطة بالنسبة للموديل وكل شيء، المعلومات الخاصة به. فهو مكيف نوع سامسونج دولاب، يعني 55 ألف وحدة، يعني تقريبا خمسة ونص طن. يعني نلاحظ الآن هذه هي الكرت الإلكتروني، وهي كرت يعني معقدة كما نلاحظ. يعني تتكون من قطعتين، القطعة هذه هي الكوموند التحكم، والقطعة هذه هي الباور. يعني كما نلاحظ هنا الباور، يعني مكان الكهرباء، يعني المنطقة اللي تكون فيها توزيع الكهرباء، وهذه توزيع التحكم في المكيف. سنقوم الآن بالشرح. كما نلاحظ هذا السلك الأول، هو هذا السلك هو سلك يختص بالريش تبع الموزع، يعني التحكم في الموزع. وهذا السلك الذي فوق منه هو التحكم في الموزع الداخلي. نلاحظ هي الموزع الداخلي، يعني هذو متخصصين في الموزعات. نأتي للمنطقة هنا، تقريبا هذا الأسلاك هي الموجودة في هذا المنطقة، لأنها اثنين. الأسلاك الأولى هي الريموت كنترول تبع التحكم تبع المكيف، يعني تشغيل، تغيير درجة الحرارة وكل شيء. الآن سنأتي للسنسورات. هنا اثنين سنسور، في سنسور حق الترموستات الذي يكون قريب من المروحة، هذه صورة منه، يعني الشكل نفسه يكون هنا. والسنسور الثاني هو سنسور الموجود عند النحاس، يعني سنسور التتليج، يكون داخل هنا في المنطقة مشبوك مع المواسير. نأتي للكهرباء. هذه هي الكهرباء، مدخل الكهرباء، لأن قلنا هذه منطقة الباور، يعني الكهرباء. واحد هذا هو رقم اللاين والنوتر، تأتي من هذه المنطقة اللاين والنوتر. وهذا الرولي، هذا هو مخرج تحكم في الرولي في الوحدة الخارجية. بالنسبة لهذه الأسلاك هي سرعات تبع المروحة الداخلية الموجودة هنا، يعني هذه المروحة سرعات تبع اللا والهاي ميديوم. هنا هذا هو الفيوز، يعني هذا فيوز كارت، يعني في بعض المرات يجي شوك ولا كهرباء زيادة ينضرب هذا الفيوز، ممكن تغييره بنفس فيوز تاني ويكون يشتغل إن شاء الله الكارت مظبوط. يعني تقريبا هذه هي الوصف يعني الموجود على الكارت الجديدة التي تتكون من قطعتين. هذا هي الدياجرام تبع الكارت الإلكتروني، رغم أنه غير واضح التصوير. يعني إن شاء الله في الحلقات القادمة سأقوم بتصوير أحسن وأنشر الدياجرامات لكل المكيفات. واحد باين هي تكون من قطعتين، والأماكن اللي تحت هذه هي السنسورات والسنسورات تبع المكيفات، يعني الحساسات التي تكون على المكيف. يعني تقريبا هذا هو الشرح للكارت الإلكتروني الموجودة في الموديل هذا. أرجو أن ينال الفيديو إعجابكم، ولا تنسوا الإعجاب والاشتراك في القناة ليصلكم جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة